السلام عليكم خوتي المغاربه، الجديد والمفيد. ما عندي ما نبيع لك وما عندك ما تشري عندي، ولكن هذه نصيحة للشباب، سمعوني مزيان. اغلبية الفيديو ديالي كنهضر على المشاريع والشركات والمقاولات، ولكن كتسولوني كيفاش ناسسوا هاد الشركات، كيفاش ندفعوا المبادرة الوطنية للتنميه، كيفاش السي مصطفى ندير مشروع وانا ما فاهم والو. اليوم حيت البحث ديالي جبت لكم واحد ال fiduciaire في مدينة طنجه، هو اللي شاد لي الشركات ديالي وكنعرفو مزيان، وقلت له لا علاش السي اشرف ما ديرش هادشي للمتتبعين مول الخير؟ قال لك مرحبا. Fiduciaire de Tanger، سي اشرف الاخضر، رجل اللي عنده مكتب قانوني في مدينة طنجه، خبير في المحاسبه. الا بغيتي دير المشاريع ديالك تبع هذا الفيديو هذا. شنو هي الخدمات اللي كيقدم السيد اشرف صاحب مركز او مكتب fiduciaire de Tanger؟ اول حاجة تاسيس الشركات. بغيتي تاسس شركة ما عارفش منين تبدا، بغيتي دير مقاوله ديالك، بغيتي تدفع حتى المارشيات او دير تعاوني لك او اي حاجة، كنتي امراة او كنتي راجل، هو كيتكلف لك من الالف الى الياء بتاسيس المقاوله ديالك. نعم. ثانيا كيدير مواكبة المشاريع. بزاف ديال الناس عندهم des projets ما عرفوش كيفاش يستمروا فيهم، شنو غيسبقوا شنو ياخروا، وهو اللي كيخليهم ما كينجحوش. اذا هو كيتكلف بمواكبه المشاريع، وكذلك كيتكلف ب la comptabilité، المحاسبه، وهي امر مهم باش كتبقى علاقتك مع الدولة مزيانه. كيديكلاري لك في الوقت ال bilan، TVA، كيتكلف لك بكل شيء. انت يا سيدي جيب غير الفكرة. ثانيا كيدير توطين الشركات. اسيدي انت درتي مشروع ديالك وما عندكش مكتب، هو كيعطيك ما يسمى بال domiciliation او توطين الشركات، على ما بشوية عليك على ما دير مكتب ديالك، هو كيعطيك مكتب كدير فيه العنوان ديالك الشركة ديالك. كذلك كيدير دراسة جدوى المشاريع. بغيت تدفع المبادره، جميع المبادرات اللي كيدعموا الشباب بالفلوس، ولكن كيطلبوا لك واحد الملف فيه دراسة الجدوى. اليوم fiduciaire de Tanger كيتكلف لك بكل شيء، بدراسة المشروع من الالف الى الياء بشكل احترافي اللي كيقدروا يقبلوه المسؤولين ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية او باقي المنصات. كذلك هذه خاصة بالناس اللي عندهم transport ديال البضائع، هو كيتكلف بتفعيل وتتبع ملفات الشركات اللي خاصة بالبضائع، يعني الملفات ديالكم كل ما هو Portnet كيتكلف فيه، كل ما connexion بادر douane كيتكلف به، كل ما هو clé بريد ISIN كيتكلف به، وكل ما هو triptyque كيتكلف به. وهاد المفردات غيفهموهم صحاب transport اللي كيمشيو على برا وكيديروا نقل البضائع. اذا بحكم عندي متشبعين كنجيب لهم حاجة زوينة، اتصلوا بهذا الرقم هذا اللي غادي نخلي لكم مباشرة عند السي اشرف، وعطيوه هذا الكود هذا مول الخير فقط، مول الخير، غادي تستافدوا مواكبة وتخفيضات وشي حاجة spéciale. انا قلت له تهلا في الناس ديالي، غير اتصل به قول له انا من طرف مول الخير، غادي تشوف تعامل خاص وغتشكرني. بغيت منك واحد الحاجة، خلي commentaire زوين لتحت باش ديما نجيب لكم الجديد. مبروك عليكم، مبروك عليكم.